Bonjour، اول حاجة نبدا بها نهاري هي صلاتي. باش نعمل معاكم skin care نتاعي. donc اول حاجة نبدا بها هي ال gel nettoyant، نخلي هكايا. انا عندي هذيا brosse هكايا pour nettoyer la peau، تعمل des mouvements circulaires. هذيا تفرهد ال peau على الاخر. بعد ما نعملها نحس ال peau نتاعي نضافت. ومن بعد باش نغسل وجهي بالماء بالباهي ونشفو. يا تفرشيكة، بالحق تفرشيكة. ومن بعد عندي هذايا l'SPR B3، هذايا c'est un hydratant، ce sont des ampoules pour l'hydratation. هذيا بالحق انا عندي ال peau نتاعي sèche على الاخر، donc ملي استعملتها ça va، وليت hydratée وما عادش تقشر لي، خاطر ال peau sèche تبدا تقشر. l'SPR B3 نفعني معناها، الحقيقة ننصحكم بيه اللي حاب يجربو. ديما ناخد des produits pharmaceutiques باش ال peau نتاعي ما تضرش، au moins des produits qui sont certifiés. باهي، تو sérum c'est bon، appliquيتو بالباهي. donc كاني في الروتين نتاع الليل نستعمل هذايا Cicaplast، نappliquيها ونرقد. هذايا c'est une crème apaisante، الحق نستعملها في الليل، محلاها على الاخر. Cicaplast كيف كيف، هذايا من ال pharmacie. كاني مش نخرج لبرا ومش نمشي نخدم ولا عندي قضية ولا حاجه، نappliquer l'écran تاعي. انا l'écran تاعي SVR، وكل حد ي appliquer l'écran اللي يمشي معاه. يا جماعة، وصلنا للخدمة. باش نخلي شوية، c'est juste un brillant. باش نلبس ال manteau نتاعي، نسكر الكرهبة قبل. نسيت ما سكرتش الشبابك. voilà، شوفك الزينة العين. حسيت ال jaune يخرج عليا، هكا jaune poussin. هذايا نلبس ال manteau في الكرهبة خاطر فما نسمة quand même، فما شوية برد كيف نهبط. et voilà، توا 9 متاع الصباح، normalement نخرج 3:30. شوفوا محلاه ال détail متاع ال manteau هذايا، هكا تحسوا فيه الريشة classe، محلاه. هاي، à toutes et bon travail. راني طالعة تويكا في l'ascenseur. نوريكم ال total look. Manteau خاطر وريتهولكم كان من الفوق. Voilà، ريتو style les mains، style les poches sont en cuir، حتى من التالي زاد كيف كيف. ايا يا جماعة، انا خرجت تو 3:30، خرجنا من الخدمة، تو direction دار. Ça va، الثنية dégagée، مفماش برشا mouvement. تو normalement ندخل للدار، نبدل دبشي، نرتاح شوية، ومن بعد direction كوجينة. بالنسبة لشقان الفطر حضرت مصلي، donc زيت زيتونة، بصل وطماطم، والدجاج فوحته كليل وزعتر وكركم، فلفل كحل وملح، وعملت لبلابي، donc فول وحمص وزيت و bien sûr كمون وفلفل كحل وملح، وعندي سلطة خضراء مع بريك، وعندنا تشيش بالخضرة. هذوما déjà حاضرين، ما طيبتهمش الليلة. Voilà، شهية طيبة. Hello، صحة شريبتكم. انا خرجت باش نمشي نصلي في الجامع. الليلة ليلة النص من رمضان، ربي يتقبل منا. وربي يبارك لنا وربي يعطينا ما نتمناه ان شاء الله. هي ال marche بعد شقانة الفطر. انا الجامع كما تعرفوا بعيد 10 دقائق على داري. بعد ما جيت من الصلاة سخنت قهيوة مش نعملها بال croquant. هذه croquant باللوز بنين على الاخر، الحق قرموشة غير عادي، بنين بنين بنين. ناخذ فيه من عند مدام رفيق في منزه 6. المقروض الاسمر نتاعها بنين. Voilà، تو قاعدة مع روحي. Et sur ce نقول لكم bonne nuit. كهو تو مش نشرب قهوتي كيما قلت لكم، ومن بعد نمشي نرقد، وبعد مش نقوم مع 4 نتسحر، وغدوة نبدا نهار جديد. Voilà، هذا هو ال vlog نتاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم، ونتلقى في vlog جديد. Bye bye.